نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم جمل حول فصل الشتاء. ندرس اليوم جمل حول فصل الشتاء. تشققت شفتاي بسبب جفاف البرد. تشقق يتشقق تشققا پھٹ جانا. تشققت شفتاي یعنی انشقت شفتاي بسبب جفاف البرد. جفاف البرد یعنی سردی کی خشکی. سردی کی خشکی کی وجہ سے میرے کھال یعنی میرے ہونٹ جو ہے وہ پھٹ گئے. تشققت شفتاي بسبب جفاف البرد. استعمل المرهم لترطيبها. رطب يرطب الترطيب هذا معناه تر کرنا یعنی جعله رطبا هذا ترطيب. يعني استعمل المرهم. المرهم الشيء الذي نستعمله يقال أيضا في لغتنا المرهم. استعمل المرهم لترطيبها. اس کو تر کرنے کے لیے مرہم استعمال کریں. بلغت درجة الحرارة دون الصفر يعني تحت الصفر. يعني بلغت درجة الحرارة تحت الصفر يعني حينما بلغت درجة الحرارة يعني دون الصفر أم قليل مثلا 15 هكذا يعني يشتد البرودة يعني تشتد البرودة على الأرض يعني وأيضا يشتد البرد. وأما إذا كان يعني دون الصفر فإذا يشتد البرد كثيرا يعني فوق الطاقة. بلغت درجة الحرارة دون الصفر. نعم هذا بسبب الثلوج. ثلوج ثلج معنى برف التي تساقطت على قمم الجبال. يعني هذا يعني بلغت درجة الحرارة دون الصفر تحت الصفر يعني هذا بسبب الثلوج الذي تساقطت على قمم الجبال. الثلوج حينما تتساقط على قمم الجبال فإذا يعني يشتد البرد كثيرا. هذا قمم جمع قمة يعني معناه يعني چھوٹی. ما لك ترتجف. ارتجف يرتجف ارتجاف معنى ما لك ترتعش. أصابتني رعشة بسبب شدة البرد. رعشة معنى كبكبي. رعش يرعش رعشا أم رعش يرعش رعشا بسبب شدة البرد یعنی اصابتنی رعشہ مجھے کپکپی طاری ہوئی سردی کی شدت کی وجہ سے. اصابتنی رعشة بسبب شدة البرد. هل تستعمل الماء الدافي أم البارد؟ هل تستعمل الماء الدافي يعني الماء الحار يقال الماء الدافي. ماء الدافي يعني ماء الحار. الماء البارد الماء القارس. هل تستعمل الماء الدافي يعني الماء الحار أم البارد يعني أم الماء البارد؟ السخان متقد في كل الوقت يعني السخان متقد معناه يعني مفتوح في كل وقت. فالماء دافئ يعني حار عندنا يعني في كل الوقت نحن نتقد السخان فلهذا الماء يكون دافئا عندنا. هل أوقدتم المدافئ؟ مدافئ هذه آلة يعني نستعمل عادة في الغرف يقال في الأردية إنجيتي. هذا يعني عندما يشتد البرد كثيرا يستعمل هذا الشيء يقال لها مدافئ إنجيتي. وأما في القرى وهذا أيضا يستعمل ولكن فيه الناس يستعملون الحطب ولكن في البلاد وهذا
يكون يعني يستعمل يشغل بالكهرباء. هل أوقدتم المدافي؟ نعم، لأن الجو قارس في الليل، لأن الجو قارس يعني بارد في الليل. ما نوع المدفأة في بيتكم؟ ما نوع المدفأة؟ هذا مدفأة كلمة مفردة، جمع مدافي. نستعمل المدفأة الغازية. بعض المدفأة يعني هم يعني يقال لها المدفأة الغازية، وأحيانا المدفأة الكهربائية، وأيضا بعض هناك في القرى المدفأة الحطبية. نستعمل المدفأة الغازية وأحيانا الكهربائية. أيهما تفضل، الجوربين أم الخفين؟ عادة أرتدي الجوارب، موزے پہنتا ہوں، وفوقهما الجرموقین، اور ان کے اوپر جو ہے وہ جرموق پہنتا ہوں۔ عادة أرتدي الجوارب، جوارب جمع جورب یعنی موزے، وفوقهما الجرموق، الجرموق يعني الجورب الصغير يكون يعني يستعمل فوق الجورب، يقال له جرموق۔ كيف تسوق الدراجة في هذا البرد الشديد؟ أرتدي القفازين والواقية لأقاوم البرد۔ كيف تسوق الدراجة؟ سائیکل کیسے چلاتے ہو؟ فی هذا البرد الشدید، اس سخت سردی میں۔ ارتدی القفازین والواقیہ، ارتدى يرتدي ارتداء یعنی البس القفازین، قفازین موزے، والواقیہ، واقیہ یعنی معنی کوٹ، لیقاوم البرد یعنی تاکہ میں سردی سے اپنے آپ کو بچاؤں یا اس کا مقابلہ کروں۔ اذا اشتد البرد أتسلم بالشماخ، إذا اشتد البرد أتسلم، تسلم يتسلم تسلما یعنی لپیٹنا، بالشماخ رومال چادر۔ أما أنا فألبس الواقية الصوفية، الواقية الصوفية یعنی اونی جو ہے جیکٹ۔ أقي نفسي البرد بالملابس الداخلية، الملابس الداخلية يعني الملابس التي نستعمل يعني في داخل القميص، الساخنة گرم، اپنے آپ کو بچاتا ہوں سردی سے داخلی گرم کپڑوں سے۔ وأنا أكتفي بالبت، بت جمع بتات وبتوت يعني ثوب غليظ من صوف يستعمل، هذا يعني بت موٹا کپڑا۔ او المعطف الجلدی، جلدی یعنی معطف جو ہے کوٹ، المعطف الجلدی یعنی جلد کا جو ہے کوٹ، یعنی میں صرف بد یا جو ہے وہ یعنی جلد والا کوٹ پر اکتفا کرتا ہوں۔